جهاد طروادة ينتقل إلى البحر الأحمر. الحوثي يخشى المواجهة ويستعين بالقاعدة. إلى أين ستؤول الأمور في ظل المغريات والعروض؟ يحتدم الصراع في البحر الأحمر وتزداد التوترات. قصف حوثي يهدد الملاحة الدولية والاقتصاد العالمي. قابله رد أمريكي بريطاني وتحالف يتشكل لردع الانتهاكات. شعارات تريد من خلالها ميليشيا الحوثي تلميع صورتها الهشة وتدعي أنها مناصرة للمستضعفين، وخلف هذه الشعارات تخفي جرائمها بحق اليمنيين. هذه سياسة إيران التي تعتمد نشر الفوضى والدمار في الشرق الأوسط، فسابقا كانت سوريا ولبنان واليمن والعراق، واليوم فلسطين، فأصبحت اليمن مسرح صراع للميليشيات التابعة لإيران. ومؤخرا كشف مصدر جهادي عمل سابقا في الجهاز الأمني لتنظيم القاعدة في اليمن لأخبار الآن عن محاولات جماعة الحوثي إقناع تنظيم القاعدة عن طريق أطراف متعددة وشخصيات قبلية وجهادية سابقة للانخراط في حرب البحر الأحمر. المصدر قال إن هذه المحاولات من الحوثي كانت مرفقة بالعديد من العروض للتنظيم، ومن ذلك إطلاق سجناء القاعدة في صنعاء وعروض وتسهيلات أخرى ستقدمها الميليشيا للتنظيم، إلا أن قيادة التنظيم حتى اللحظة لم تبدي أي قرار أو موقف. هل سيشارك تنظيم القاعدة في صراع البحر الأحمر؟ مع أن الفرصة ثمينة بالنسبة للتنظيم، إلا أنه لا يمكن تجاوز تفاقم الخلافات والصراع الداخلي بين الجناح المسيطر التابع لإملاءات سيف العدل وبين الجناح المعارض والممتعض من سياسة قيادة التنظيم المتقاربة مع ميليشيا الحوثي. ومع أن باطرفي كالعادة يسعى لتأجيل وتعليق وترحيل الإشكاليات والأزمات، إلا أنه لن يجازف في هكذا مشاركة علنية في البحر الأحمر بحسب جهادي سابق. كما أن المقال الأخير المنسوب لأبي محمد المقدسي، وهو أحد أبرز منظري ما عرف بالسلفية الجهادية، أحدث ضجة كبيرة وواسعة داخل التنظيم في اليمن، وزاد من احتدام الخلافات الداخلية ما بين مؤيد ومخالف، لا سيما وأن المقدسي قد وصف تنظيم القاعدة بالنائحة المستعارة. وفي هذا الصدد يرى الجهادي السابق أن مشاركة تنظيم القاعدة في الوقت الحالي في البحر الأحمر هي بمثابة الانتحار، ولكن ربما تكون المشاركة بطريقة غير مباشرة. العرض هذا من ميليشيا الحوثي له عدة أسباب، أبرزها توسيع دائرة الحرب والصراع في المنطقة، وهذا ما يتماشى مع استراتيجية طهران لتصفية حساباتها الإقليمية والدولية. كما أن الحوثي يعتقد أن انخراط القاعدة سيخفف من حدة التوجه الدولي ضده، وكالعادة تحاول ميليشيا الحوثي الاستفادة من جميع الجماعات والتنظيمات السنية المتطرفة لتنفيذ أهداف طهران بالوكالة وبأقل الخسائر الممكنة. يقول الباحث أحمد الديب المتخصص في الشأن الإسرائيلي: قد تتعاون ميليشيا الحوثي والقاعدة في تنفيذ عمليات بحرية، أو ربما تقتصر مشاركتهم على مواجهة بعض العناصر الداخلية، وخاصة بعد إعلان البعض رغبتهم في تلقي الدعم لمواجهة الحوثيين عسكريا. وإلى جانب تنحية سيف العدل لتنظيم القاعدة عن مواجهة الحوثي وفتح خطوط تعاون وتنسيق بينهما، تستطيع ميليشيا الحوثي استثمار الأحداث في تطويع وتسخير قدرات القاعدة أكثر من ذي قبل لتنفيذ أجندة إيران. أما سعد الشارح الباحث في مركز الشرق للدراسات فيقول إن الحوثي وإيران لديهما قدرة جيدة على استخدام القاعدة من خلال النفوذية الواسعة داخل أوساط التنظيم، فقد علمت طهران جيدا كيف تتعامل مع التنظيم. الخلاصة: في ظل الترجيحات من مخاوف مشاركة تنظيم القاعدة في حرب البحر الأحمر، إلا أن التنظيم ربما لن يفوت فرصة ستعيد بريقه أمام الشباب الجهادي عموما، لما للحرب من متعلقات بالقضية الفلسطينية والجهاد الأمريكي المقدس، وهو ما قد يجعل التنظيم يشارك بشكل غير مباشر أو في أماكن أخرى كالمهرة وشبوة، وذلك أولا ضمن جهاد طروادة تخفيفا عن حدة المجتمع الدولي ضد ميليشيا الحوثي،
وتوسيعا لدائرة الصراع تنفيذا لأجندة إيران.